عسطيح الشام النجوم سالت عسل فوق حارات الشام بدر السما اكتمل. بدي اتمنى من كل لعيبة المنتخب السوري القبضايات بكل معنى الكلمة يشدوا حيلهم ويلعبوا من نص قلبهم، لأنه في شعب كبير طويل عريض وراهم وناطرهم على أحر من الجمر. يا رب يا رب يا رب، عم ندعي لكم من قلبنا، وإن شاء الله تفرحونا وتربحوا على إيران ويصير كل شيء مثل ما بدنا ويتأهلوا سوريا لكأس العالم. برأيي هيدي أكبر عيدية ممكن تعيدوا فيها الشعب السوري. الله يوفقكم ويحميكم يا رب، بحبكم كثير من قلبي. محمد المجزي.